السويداني. تعال اخيرا طلعتها من البيت. تعال اركب اخيرا طلعتها من البيت. اركب قول ما شاء الله، قول ما شاء الله. دار سوق. ده شو؟ زين، ما مشكلة، ارويك يا رزمان. قانوني، خليك قانوني، البس حزامك. ايه قانوني، خليك محترم. ايه كمامة واقف. ها؟ كمامة. انت مش من كمان مركبوا تربو عبود. وقعت الناس يا جدع. ده يركب تربو بتاعي، ده يركب سيكل، يركب حمارة، يركب أي حاجة. انت متضايق ليش؟ أنا متضايق ليه؟ خلاص بقى، خلاص بنلاقي أحبابه أصحابه طبعا يا بقى. ما ماشي. خفيت خلاص. ما تبغى تركب ستيشن؟ لا ما تبغى تركب؟ لا حاشرني تبغى تركب؟ ما داير. خفيت خلاص. ما تبغى تركب ستيشن تور وحاشرني؟ لا ما داير. طلع السيارة، طلع السيارة. وقف، قلت لك وقف. شوفي دوس في المية. أنا دخلت ركبت معك. ما انت تبغى تركب ستيشن توربو؟ ما داير اركب وما داير اشوف خلقته ذاته. انا دي ما ذاته، انا ذاتي ركبت معك الترب ولا واحد قاعد تعمل ايه؟ تركبوه تعال. حاجرني بالجاري اللي بيركب توربو، ركبنا. الله اكبر، الله اكبر. سمعت صوت ما عجبني. يا لطيف. سمعت صوت قول ما عجبني. يا رجال قولوا ما شاء الله، لا اله الا الله. طول عمري ما احب اصور الاشياء هذه، والله العظيم. تسمعوا الصوت اللي اسمعوا ولا ما تسمعوا؟ يا لطيف يا لطيف يا لطيف. روحت الماكينة واو. طول عمري ما اصور السوالف. لما اصور الموتر صار له سنة ونص اسوق، اروح فيها كل مكان، ما اخلي صحراء، ما اخلي بر. ما سمعت الصوت لما صورت. سنة ونص لا عنخرة في البر، كل شتاء العنخرة في البر. ما سمعت الصوت لاني ما اصور. سبحان الله من صورت سمع صوت بلوك. فدع عينكم، بدل بلوك 10 بلوكات. فدع عينكم. خلها تروح ماكينة كاملة. دقوا هذه بس مو مشكلة. يا لطيف.
بدايركم بدايركم. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني. يغني الكرنج يغني.